اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. صباح النور البنات، صباح الخيرات. ما شاء الله وتبارك الله، ليلة كاملة على تونس مطر ما شاء الله. Ce qui paraît تونس ونابل هكا حسب ما سمعت في موزايك بالقدا، فما طلعت في الروج زعما ومن بعد ولات orangé ماهيش مخيفة. ان شاء الله غيث نافع يا ربي، ربي تفكرنا بالغيث النافع يا ربي. ان شاء الله كله يمشي خيرات لتونس بلادنا الكريمة، الأرض الباهية الطيبة. رسمي ان شاء الله نلقاو هكا برشا حاجات ترخص وبرشا ان شاء الله في المنفعة. الحمد لله ça s'est passé هكا، فماش حاجات مضرة برشا، فما حاجات اما c'est pas trop، مش برشا ومش grave. الحمد لله يا ربي الغيث النافع ان شاء الله. حسيلو مطر ليلة كاملة non stop ما وقفتش، بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله بالمنفعة لبلادنا. وفي الصباح حتى شن midi هكاكا انا ما خرجتش، heureusement ما خرجتش زاده، يعني ما خرجتش heureusement ما خرجتش، ما تنجمش. الحمد لله يا ربي. المسيو قاعد في الدار هكا، هو استغليت الفرصة فيسع، الصغيرات بالطبيعة خاطر فماش قراية، استغليت الفرصة مش بالطبيعة ننتهز الفرص، يعني جيب لي خضرتي، جيب لي ناقصني، خاطر ما نجمش نخرج vraiment. اي عملت لهم plan، علاش لا، قلت لهم بعد ما نعملوا لهم نقريكم شويه، اللي عنده devoir plus proche que l'autre، يعني الاقرب من خوه نقف معاه الكل. واحد يحب الجاري، الاخر يحب لوبيا، واحد يحب بريك. هيا قلت فطور وعشاء خلينا نتنوشها شويه شويه. تنوشت، قصيت خضرتي، نظفت دنيتي، عمرت فريجيديري. مني قمت البنات هكا بال robe de chambre حطيته على باردة شوية. قلت au moins كي نحرك ما نقرسش، ما باش ما نمرضش، خاطر en général واحد كي يخلي روحه يقرس يبرد يمرض. اكيد تو كي نقضي نسخن شويه. اليوم المنيو حلالم، حلالم بالخضره ولوبيا بالمالح وبريك صوابع. كهو في الطقس كيما هكا ما يلمو كان هكاكا. هيا قلت لهم اللي شاهي شهوة نعملها له، قالك اللي شاهي شهوة يعملها في عشاء، تعملها له أمه في عشاء. شقولوا لي نتوما كيفاش راكشين، كيفاش عديتو نهار اليوم؟ vraiment خفنا خفنا، surtout المطر non stop. شويه خفت في الليل ومن بعد خفت على بلادي، على comme انا comme يعني واعيه والكل. قلت ان شاء الله غيث نافع يا ربي، ان شاء الله تتعدى باللطف. والتوا نقولوا نطلبوا اللطف، خاطر التوا انا نعمل في المونتاج والمطر مره تقص مره تصب. ان شاء الله غيث نافع وان شاء الله ما فيهاش مضره للبلاد يا ربي، الله لا يورينا المضره. نطلبوا كلنا دعاء، كل واحد دعاء، دعاء فماش ما ربي يستجيب لنا بالرسمي ان شاء الله كله بالمنفعه يا ربي. باهي لهنا البنات حبيت نقول لكم حبوباتي حبوباتي، علاش تبخلوا عليا بال abonné ولا باهي واللي عامل l'abonné like ويني لا les vues، imagine les vues، nombre de vues فوت المطلوب وما شاء الله فما nombre de vues، صحيح ناقصه في l'abonné بالقدا البنات. علاش ال like وال commentaire ما تبخلوش على صحيبتكم عاد، باش ديما نظهر لكم بجديد واللي موجود. انا راهو هذاك الموجود، هذاك الموجود، هذاك الموجود اللي نوري فيكم فيه، لا تصنع لا حتى التليفون نشد فيه انا ولا صغاري. هكا ولدي غاديك دخل درا شنيا باش يسرقه وانا نمسح في المنشر ويعس عليا. ربي فضلهم يا ربي، هو الوحيد المسموح له باش يدخل كي نبدا نمسح ولا حاجه، حتى هكا باش يهز حاجه دخل بالسرقه زعما. ربي فضلهم لنا يا رب. حسيلو علاش تبخلوا عليا على ال like وال commentaire، واللي مش عامل abonné عليه vues من غير abonné، امان عليه راني خيطكم. هيا حطوها في مخاخكم الحكايه هذه وخموا فيها، ننفعوا بعضنا علاش لا. حسيلو البنات كانت راهو ظروف المباشر، كانت راهو التليفون اللي نصور بيه قداش من مرة ياكل الكلات على راسه مسكين، مرة يتيح من الكرهبة، مرة يتيح من ال hotte، مرة يتيح من ال four، مرة يتيح من يد ولدي، مرة يتيح من ال passe. حسيلو الحمد لله وكاهو، الحمد لله ومازال شاد صحيح كيفين. ان شاء الله ربي يسهل، خاطر عندي التزامات انا برشا حاجات، هذيك علاش خليت التليفون مش تو. هيك علاش. ان شاء الله ربي يسهل نبدلوه التليفون. البنات انا البطاطا كي نبدا باش نعمل بريك وعندي soupe ولا جاري، نرميها في جاري عادي، ومن بعد نجبدها نحطها مع هذيك فيه بصل مذبل وحشاكم وبالطن. هي المرة هذه وجبونات، نحط البطاطا عادي في الجاري تطيب، فهمتوا؟ باش نزرب روحي، يلزمني ننظم دنيتي. فطوري، يعني فطوري يبدا على بكري باش نجم نقعد مع الولاد شويه، فهمت؟ ما قلت لكم les contrôles بداو. ايا شكون بداو لها les contrôles؟ كان فما شكون من les parents تبع فيا، تقري في صغيراتها وتعاون فيهم شويه، كان مش برشا، شكون تدز معايا بجاه ربي؟ وقتاش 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 نبدا حافظه ال date اكثر منهم. ربي يقوينا ويصبرنا ويقويهم هما زادا مسيكنات على الدنيا هذه اللي صعبت. هكا هاو les contrôles بداو، قلت نقعد معاهم شوية هكا نتمعنوا شوية في المعلومات، فهمت؟ علاش لا؟ هذيك البطاطا البنات، البطاطا فيها كركم، معدنوس، جبن، طن، ومن بعد نلفها نعملها سوابع ونرجعوا في دقائق. اخر حاجة خليتها القليان، هاكم كعبيت البريك خليت للعشاء البنات، خاطر كيف نقلي ونحط à table ما يقعدش البريك سوابع. راه ما نعرفش كي عندي انا الفازة هذه ولا لا. en plus البريك يتاكل سخون البنات، خليت قلت في الليلة وكان نزيدهم كعبات على عدايدهم مع اللي قعد من الفطور، ça va الحمد لله، يا ربي ادمها نعمه واحفظها من الزوال. البنات لهنا رجعنا للوبيا. اللوبيا انا راني ال variante نطيبو الزيتون والفلفل بالعبيد لا، هكا قاعدة نفرز فيهم. ال variante بالرسمي يستحق تطيبه شوي غلوه، علاش لا؟ نسخنو شوية ماء، نغسلو بيه، نحيلو شوية ملوحيه، خاطر ساعات يجي vraiment مش مالح، وانا قاعدة نرد بالي من الملح الزايد، l'excès متاع السكر والملح، نحاول البنات اني نقصهم. هيا وينكم البنات؟ شعاملين؟ حسيلو حبيت نحكي لكم حكاية. أنا عاملة برنامج اليوم العزيزة والمجي، يا أخي ربي قال لي شد الدار. خممت قلت نعمل effort، بعد فك عليا. هكا اللوبيا حسيلو متاعي حضرت، juste باش نرمي هذيك ياخو غلوة، ال variante نعطيه غلوة البنات، ومن بعد كي نجي نطفي نحط انا هكاك نطيب، نحط الثوم، نحط الفلفل بالعبيد والفلفل الاخضر والزيتون ونسكر عليه. ما حضرت الطاولة ما تلقاها بنينة، صحة وبشفاء. من الاول بصل، زيت، تفوح طنجرتك بفحاتك بامورك وتحط اللوبيا. انا راني ديما نفخها نحطها في ال congélateur، نحطها من الاول مع كل شيء، تنجح مع الدجاج مع اللحم مع كل شيء. حاسيل قلت لكم عاد عامله برنامج اليوم، قلت نعمل تالا لمجي، نعمل تالا العزيزه، تنوش شوية لسيدي رمضان. رمضان السنة باش يجينا بارد، وشكون اللي كيف يتفضلوا بارد بارد ولا سخانه؟ انا تصدمت كي جينا في الصيف وتو الصدمة لا نجمت ننساها vraiment. ما شاء الله كي جينا في الشتاء محليها، تنجم تنظم وقتك في بالرسمي، في عباداتك، في نظافتك، في دارك، في تصنيفك، في شيخاتك، في خرجاتك، محلاه، في هكا لمة مع العيلة، في صلة الرحم، محلاه محلاه في الشتاء. أنا حليت عيني لقيتو في الشتاء، نحب يقعد ديما في الشتاء. شكون اللي كيفي البنات بربي؟ شكون اللي نفس l'opinion هكا تحبوا كان في الشتاء؟ قلت لكم عاد البريك متاعي نحط له المعدنوس، جبن، الطن، بطاطا ذيك مرفوسه، يعطي résultat باهيه. باجيت هكاكا، باجيت سوابع فاطمة هكاكا يحب ذو خير. في ال finish البنات، فماش واحدة اليوم ما عملتش القاعدة بالطبيعة باش تدفي روحها وتدفي العائلة. قولكم bonne nuit. هذيك عملنا chocolat chaud مع شوية مارشميلو مع شوية مقروض تي كاكاوية، جونا التونسي هذاك نحبه اللي تربيت بيه ونقعد بيه ديما، محافظة عليه وعلى وليداتي ملمومين محذايا. الحاسيلو البنات ما تنسونيش في l'abonné وال like وال share. Bonne nuit.